بزاف ديال الناس كيتسائلوا على فين البلاصة بالضبط اللي ضرب فيها الزلزال اليوم، لانه كاين بزاف الاخبار دابا دايرة في فيسبوك وفي تويتر ولا في اليوتيوب على انه ضرب زلزال اليوم في المغرب، ولكن بزاف ديال الناس ما عرفوش البلاصة بالضبط اللي ضرب فيها الزلزال، وما عرفوش واش بصح فعلا ضرب شي زلزال ولا غير تخربيق. غندخلوا لهذا التطبيق المشهور بالمصداقيه ديالو واللي كيسجل اي زلزال في اي بلاصة وقع، وكيعطيك البلاصة وكيعطيك ايضا الدرجة ديال داك الزلزال. غنشوفوا واش فعلا وقع ولا لا. كما كتشوفوا بحال دابا ها هو قبل 10 دقائق ضرب زلزال في تركيا بقوة 3 درجات، يعني ما غيحسوش به الناس. هادو كلهم كما كتشوفوا هو ضرب في اليونان، في الطاليان، في اليونان، في امريكا، هادو كلهم زلازل خفيفة ما غيحسوش بهم الناس كما كتشوفوا. وغنقلبوا نشوفوا واش فعلا المغرب ضرب فيه شي زلزال اليوم ولا لا، لانه كاينه اخبار دابا كتقول انه اليوم العشية في الليل شي بلاصة وكاين مدان مراكش الدار البيضاء. المهم حنا غنشوفوا وغنتاكدوا. كما كتشوفوا هادو كلهم زلازل ضربوا اليوم العشية كما كتشوفوا. هذا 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 هما كاينين جوج ديال المغرب، واحد بقوة 4 درجات ضرب دابا ساعة باش ضرب، ها هو الرحامنه 4 درجات باش ضربت، شي 4 درجات اصاحبي، الله يحفظ الله يحفظ. ها هو فين ضرب الدراري، ها هو فين ضرب بقوة 4 درجات كما كتشوفوا الامتداد ديالو 4 45 ميل. ها هي بلاصتو فين ضرب الدراري، تحت طماريس بوسكوره، يعني ماشي حدا مراكش، ماشي حدا مراكش الدراري باش نتفاهموا، البلاصة بعيدة على مراكش. المهم ها هو فعلا ضرب زلزال هنا فعلا كما كتشوفوا مدينة الرحمة ضرب زلزال اليوم في الرحمة ب4 درجات، غيكونوا حسوا به، انا متاكد غيكون، نتمنى ما يكونش ريب شي حاجة. ولكن بان ليا كاين زلزال اخر الدراري، ها هو واحد اخر ضرب في تيزكا قوة 3 درجات و90. واو هذا راه المسافة ديالو 140 ميل الدراري، هذا راه كان مجهد بزاف، ضرب في تيزكا الدراري. ها تيزكا فين جات، ها هي نشوفوا تيزكا فين جات، ها هي فين. المهم كما كتشوفوا ضربوا جوج ديال الزلازل دابا، واحد بقوة 3 درجات و90 في تيزكا، وواحد بقوة 4 درجات فاصلة 10 ضرب في مدينة الرحمة تابع للدار البيضاء، يعني ما بعيدش علينا حنا في الجديدة بزاف. شي هاد السوالم ما بعيدش علينا حنا بزاف، ولكن صراحة انا ما حسينا بوالو هنا في الجديدة، mais هاد البلاصة كنظن غيكونوا حسوا بشي حاجة. صافي غير هاد جوج الزلازل اللي ضربوا اليوم في المغرب، غير هاد جوج هما اللي ضربوا زلازل قوية شوية وصافي، surtout هذا اللي في 4.10 درجات هذا هو الاقوى. المهم الناس اللي ساكنين في هذه البلاصة يقدروا ياكدوا لي الهضرة ديالي، الناس اللي في الرحمة والناس اللي في تيسكا.